سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. سبحان الله. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس. والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. وما ولقد رآه بالأفق المبين. وما هو على الغيب بضنين. سبحان الله. سبحان الله. وما إن هو إلا ذكر للعالمين. سبحان الله. سبحان الله. لمن شاء سبحان الله. سبحان الله. وما تشاء